اهم 8 حاجات لازم كل مستخدمين الويندوز يغيروها حالا. معانا النهارده 8 حاجات لازم تغيرهم داخل الويندوز لتحصل على افضل اداء، وسيظهر هذا التغيير بمجرد استخدامك للجهاز بعد تغييرهم مباشرة. لكن قبل ما نستعرضهم مع بعض، في البداية برحب بيكم، انا محمد مبروك وده شعاري: ابدع لتترك اثرا طيبا. انتظروني بعد الانترو. بعد ما رجعنا لكم من الانترو، اول حاجه معانا النهارده هنستعرضها اللي هي يوزر اكونت كنترول سيتنج. ودي طبعا بتعمل لي مشكله لما باجي اشغل فيلم او اشغل اي حاجه او اجي افتح اي حاجه في السيستم بتاع الجهاز او اسطب برنامج. بمجرد ما بدوس كده بلاقي رساله ظهرت لي زي دي، فالرساله دي مزعجه جدا. كل شويه بحتاج ادوس يس ونو. لو عايز اقفل الرساله دي واغيرها خالص بحيث ان هي مش كل شويه تظهر لي او تعمل لي مشاكل او ازعاج طول ما انا شغال على الجهاز، باجي داخل على كنترول بانل، ومن كنترول بانل بتبقى بالشكل ده كده. باجي دايس هنا وبختار لارج ايكون بحيث ان انا اعرض الايقونات اللي قدامي كلها، وبدخل على ويندوز ديفندر فاير وول. اول ما بدوس عليها كده بلاقي عندي هنا كلمه سكيورتي في اول اختيار، فبدوس عليها بتظهر منها الاختيارات دي. فباجي في اول واحده تشينج يوزر اكونت كنترول سيتنجز وبدوس عليها، بتظهر معايا الرساله فبقول له يس، وببدأ انزل السهم ده للاخر تحت، وبعد كده بقول له اوكي، وبعد كده بدوس اوكي. لو لاحظنا كده، لو جينا دلوقتي نفتح اي برنامج او نسطب اي حاجه هتتفتح معايا بدون ما يجيب لي رساله يس او نو. الطريقه الثانيه ممكن اجي في السيرش هنا بكتب تشينج يوزر اكونت فبتظهر قدامي زي كده، باجي دايس عليها من هنا، طبعا بتبقى على هنا او هنا، باجي ساحبها للاسفل وبعد كده بدوس اوكي، وكده يبقى انا عطلت الرساله دي ما تظهرليش تاني، بحيث ان انا زي ما اتفقنا لو جيت اشغل اي برنامج هيشتغل معايا بدون ما يجيب لي رساله يس او نو. المشكله الثانيه دلوقتي، لو حضرتك عندك فايلات كتيره او بتبدا تسطب فايلات، لازم تعرف امتداد الفايلات دي على الجهاز عند حضرتك شغاله ازاي. وطبعا عشان تعرف امتداد الفايل لازم هتدخل من هنا على كنترول بانل وتيجي على فايل اكسبلورر اوبشنز وبتدوس عليها، بتظهر قدام حضرتك الرساله دي. بتيجي هنا من فيو، بعدين بتلاقي هايد اكستنشنز دي متعلمه، هتشيلي العلامه كده. لو لاحظنا بعد ما هشيل العلامه نبص هنا كده، شايفين ده الامتداد مش ظاهر ولا الامتداد بتاع دي. بص شيلنا العلامه من هنا اهي، وبعد كده اقول له ابلاي. لو لاحظنا ودوست هنا كده الاقيه بيقول لي دوت اي اكس اي، يعني الامتداد بتاع البرنامج ده اي اكس اي. لو بصينا برضو على الصوره هنا هنلاقي في الاخر دوت بي ان جي. تعرفها كمان امتى؟ لما تدخل على الجهاز عند حضرتك وتلاقي برنامج او اي حاجه هنا، هتلاقي دي اخر الفايل هنا كده بيقول لك الامتداد بتاعه ده ام بي 4 وده بي اس دي وده دي او سي اكس اللي هي دوكمنت، وطبعا هنا ده بي دي اف. لكن لو الخيار ده سبته زي ما هو اللي هو هايد اكستنشن من هنا كده ودوسنا ابلاي، هنلاقي الامتداد هنا اتلغى. الطريقه الثانيه عشان اظهره للناس اللي عندها ويندوز 10 او ويندوز 11 وما تعرفش توصل له عن طريق الكنترول بانل، مجرد ما بتدخل هنا بتلاقي كلمه فيو قدام حضرتك، بتدوس عليها كده وتيجي هنا فايل نيم اكستنشنز، بتعلم العلامه دي بتلاقيها ظهرت تاني. الامتداد بتاع الفايلات ظهر قدام حضرتك، فتعرف انت كل نوع فايل امتداده ايه وبيشتغل ازاي. وبالطريقه دي هتعرف الفايلات كلها امتدادها ايه، بحيث ان انت لما تيجي تحمل حاجه تبقى عارف الحاجه اللي قدام حضرتك دي نوعها ايه وامتدادها ايه. عايز تلغي برضو الموضوع زي ما اتفقنا، دوس في الفاضي كده، ما تدوس على الملف، خليك في الفاضي كده في البارتيشن او في اي ملف ايا كان اهو، اي ملف اهو. تعالى في الفاضي كده وتعالى على فيو، ومن هنا الغي الخيار ده فايل نيم اكستنشن، كده يبقى حضرتك لغيته. بس هو الافضل ان حضرتك تسيب الاختيار ده. الميزه اللي معانا بعد كده اللي هي ديفايس يوسيج، ودي بتبقى في ويندوز 11، ودي طبعا استخدامات الجهاز المفضله لتحسين الاداء. فباجي هنا على الاختيار من بيرسوناليزيشن، وباجي بيبدا يفتح لي القائمه دي، ببدا اختار منها الحاجات اللي انا بشتغل فيها. يعني انا اول حاجه بيقول لي انت مطور، فلو انا مطور او بطور برامج او الكلام ده بدوس هنا، فهو بيديني الاداء المثالي للجهاز، بحيث ان انا لو فتحت برامج بناء عليها هبدا اعمل تطوير لحاجات معينه، هو بيديني الكفاءه دي. جيمنج لو انا بلعب جيمز والكلام ده كله فهختار معايا جيمنج تديني اداء مثالي في الجهاز عندي. بعد كده برضو فاميلي بختار منها حاجات معينه، وطبعا كل حاجه من دول هو بيقول لك
انا هوظفها لك ليه. فبتشوف اللي يناسب حضرتك في الحاجات دي كلها وتبدا تدوس عليه تفعله. طبعا هنا بختاره اون، وبعد كده بيبدا الجهاز يشتغل معايا باداء مثالي بناء على الحاجات اللي انا اخترتها. الخطوه اللي بعد كده مباشره الجيمنج مود او نظام تشغيل الالعاب. لو جينا هنا كده ودوسنا على سيتنجز، اول ما بفتحها بلاقي عندي جيمنج هنا، فببدا ادخل جيمنج، فبلاقي دي اوقات متفعله، فلو انا شايفها متفعله بلغيها. ده الاكس بوكس جيم بار، دي اول حاجه. ده يا جماعه عايز اقول لكم بيستهلك موارد رهيبه من الجهاز وبيتقل اداء الجهاز معايا. فزي ما اتفقنا اكس بوكس جيم بار اهي، ببدا اقفله من هنا وبنزل على جيم مود. لو مفتوحه ببدا اقفلها معايا، لان هو اوقات هنا بيعمل حاجات تتعارض معايا لو انا مشغل جيمز او الكلام ده كله. اهم حاجه في الموضوع حضرتك تقفل الاكس بوكس جيم بار وبعد كده تقفل الجيمنج مود. نيجي للخطوه اللي بعديها، ودي يا جماعه عايز اقول لكم لو ما خدناش بالنا منها، الناس اللي بتبقى سايبه الابديت مفتوح ممكن ده يعمل لك ضغط اول حاجه على الشبكه بتاعه الانترنت ويعمل لك استهلاك في باقه الانترنت عندك. هو ايه؟ الدليفري اوبتمايزيشن. ده حضرتك بتعمل شير للابديت بتاعك ان بحيث ان ناس تانية على الشبكات التانية تبدا تاخد الابديت اللي حضرتك عامل له شير للويندوز ده. فتدخل من هنا من على ابديت اند سكيورتي، وبتدخل على ويندوز ابديت، بتنزل تحت على ادفانسد اوبشنز، وبتنزل هنا على ديليفري اوبتمايزيشن اهي. اول ما بدوس عليها كده لو دي متفعله عندي اون معايا، طبعا ممكن الاقيه دي اون هنا وبي سي اون ماي لوكال نتورك، يعني بقول له الجهاز بتاعي شير الابديت بتاعه على الشبكه المحليه لو مجموعه اجهزه مع بعضيكم، ولا على شبكه الانترنت بصفه عامه. فانا لا ده ولا ده. طبعا لما بدوس اوف خلاص هو بيلغي لي الاختيارين دول. فالموضوع ده لازم ناخد بالنا منه كويس جدا جدا. الطريقه اللي معانا بعد كده وهي اغلاق الستارت اب ابس، او حضرتك تقفل التطبيقات اللي بتفتح مع بدء التشغيل بتاع الجهاز، وده بيطول مده فتح الجهاز، غير ان هو بيعمل حمل على البروسيسور والكاش ميموري، فبيتقل الجهاز وقت ما حضرتك بتفتحه. وعشان نقفل الموضوع ده او نتحكم فيه في اكتر من طريقه. اول طريقه وهي ان انا ممكن اجي في الكيبورد وادوس على كنترول شيفت اسكاب، هيفتح لي التاسك مانجر زي كده. ممكن اكبره من هنا وممكن اخليه صغير زي ما هو. باجي هنا على ستارت اب، يعني لو بصينا هنا بيرفورمانس اب هيستوري، بعد كده ستارت اب. ستارت اب هنا لو لاحظنا هتلاقي عندي برامج انا عامل لمعظمها ديسيبل، مش فاتح هنا غير برنامج الصوت اللي هو بيفتح مع بدء تشغيل الجهاز. باقي البرامج دي كلها انا عاملها ديسيبل. طب لو عايز اقفله او افتحه هعمل ايه؟ بمجرد ما تيجي قدام البرنامج من هنا هتقف كده عليه وتدوس كليك يمين، هتلاقي عندك ظهرت معاك كلمة enable، فهتدوس عليها كده البرنامج اتفعل، بحيث ان الجهاز وقت ما هيجي يفتح هيفتح البرنامج ده او هيحمل البرنامج وقت فتح الجهاز. انا برنامج زي كده مش عايزه يفتح معايا في بداية التشغيل. بعمل ايه؟ نفس الحركة اللي عملتها دلوقتي، بقف هنا كده فوق كلمة enable وبدوس عليها كليك يمين. لو لاحظنا بتظهر disable، فباجي عامل كده بيجي قافل لي البرنامج. كل البرامج دي كل اللي حضرتك مش محتاجه يفتح معاك في بداية الويندوز اقفله، لان ده كل ما بتقفل البرامج دي وكل ما تقلل من البرامج اللي بتشتغل مع فتح الجهاز هيكون فتح الجهاز اسرع واداء الجهاز اداء ممتاز. دي نقطة ندخل منها للستارت اب ابس. النقطة التانية، ممكن تيجي حضرتك في اي مكان فاضي في الشريط هنا، او ده بنسميه التاسك بار، وتعلم كليك يمين هتظهر قائمة قدامك هتختار منها تاسك مانجر. فأول ما بتدوس عليه بيظهر برضو قدام حضرتك زي كده. طبعا هنا بيديك أداء البروسيسور، الميموري، الديسك اللي هو الهارد نتورك اللي هي الشبكة. فحضرتك بتمشي من القوائم الفرعية دي لغاية ما توصل على ستارت اب، توصل للبرامج اللي هي بتفتح مع حضرتك. زي ما اتفقنا بتدوس على البرنامج وتختار enable أو disable. طبعا لو البرنامج مقفول هتلاقي دي بتفتح معاك، اول ما تدوس كليك يمين بتديك انيبل. لو البرنامج مفتوح هتلاقيها بتديك هنا ديسيبل في المكان ده.
فبتبدأ تختار الاختيار اللي هو عكسه، فبتقفل او تفتح ايا كانت. الطريقة الثالثة ممكن حضرتك برضو تبدأ تدوس على ستارت من هنا، ومن سيتنجز اول ما بتدوس عليها بتدخل هنا على ابس اهي في الاختيارات بتاعة الويندوز. اول ما حضرتك بتفتحها بتلاقي هنا كل الحاجات الخاصة بالتطبيقات بتنزل على اخر حاجة تحت وهي ستارت اب. فاول ما بتدوس كده بنلاقي كده دي مجموعة البرامج اللي هي هتفتح او الويندوز معينينها لي تفتح مع بداية التشغيل. فبمجرد ما بدوس على برنامج زي كده، اول ما ادوس عليه كده وعمله لي اون كده، ده هيفتح معايا في بداية التشغيل. فحضرتك كل البرامج اللي ملهاش احتياج او اللي حضرتك مش محتاجها مع البداية او مع بداية التشغيل هتيجي هنا وتخليها اوف. فكل البرامج دي يستحسن ان حضرتك تقفلها، ما تسيبش غير برامج الصوت او لو برامج خاصة بالشاشة فقط، والباقي كله مش هيفتح مع حضرتك غير لما بتيجي تدوس انت على البرنامج هتلاقي البرنامج فتح. وده بيخلي البرنامج ما يبقاش مفتوح مع حضرتك في الخلفية او في الباك جراوند فيستهلك من اداء الجهاز. الخطوة اللي بعد كده مباشرة وهي رقم 7، لو حضرتك عندك الجهاز والدنيا مظبوطة مع حضرتك والأداء كويس جدا، بتيجي في تختار وقت يكون الجهاز خفيف معاك والجهاز سلس ومظبط كل حاجة وتعمل ريستور بوينت. ليه هتعمل ريستور بوينت؟ الريستور بوينت دي نقطة استعادة النظام لتفادي تنزيل ويندوز كل شوية. فأنا عشان أعمل ريستور بوينت لازم زي ما اتفقنا الجهاز يكون بحالة كويسة، أكون الويندوز عندي ريفريش تمام، الدنيا حلوة، لان انا لما باجي استدعي نقطة النظام دي بيرجعها لي للنقطة اللي انا عملت عليها. طيب هتفيدني بايه؟ تفيدني لان انا بعمل نقطة نظام او ريستور بوينت، جيت بعد كده نزلت برامج ولخبطت في الويندوز والدنيا باظت مني، محتاج انزل ويندوز تاني، ففي الحالة دي هاجي اعمل ريستور بوينت هيرجع لي الويندوز لافضل وقت انا عملت فيه ريستور بوينت. فاول حاجة باجي على الجهاز عندي هنا وبدوس زيس بي سي، بختار منها بروبرتيز. بعد كده بدخل هنا على سيستم بروتكشن اهي. بمجرد ما بدخل هنا هو بيبدأ يظهر لي السيستم بروتكشن. هنا اول حاجة بعملها بختار السيستم اللي هو السي ده وابدأ اعمل له كونفيجر. فببدأ اجي هنا كده وبختار السي اللي هو البارتيشن بتاعي ومنه بضغط على كونفيجر فبيبدأ يعمل لي كونفيجر. فباجي هنا تيرن اون سيستم بروتكشن واجي هنا اختار المساحة، ممكن اخليها مثلا الماكس يوساج اختار 5% مثلا، بتعمل لي حوالي 2 جيجا هي اللي انا هعمل فيها الريستور بوينت. فببدأ احدد هنا 5% مثلا او 10% تبع المساحة اللي تناسب حضرتك وابدأ ادوس ابلاي. بعد كده بدوس على كرييت تحتيها هنا، ومن كرييت ببدأ اكتب اسم الريستور بوينت، ممكن اكتب تاريخ النهارده، ممكن اكتب ماي ريستور بوينت، اي حاجه ابقى مميزها بيها بحيث ان حضرتك لو هتعمل اكتر من ريستور بوينت. فبنبدا هنا نكتب الاسم اللي هنكتبه ايا كان الاسم وبدوس كرييت، بيبدا يعمل لي كرييتنج ريستور بوينت. بيبدا بعد كده يعمل لي شت داون والجهاز يفتح معايا. في اي وقت بلاقي الويندوز عندي تعبان ومحتاج استدعي الريستور بوينت بدوس على سيستم ريستور من هنا، يبدأ يجيب لي نيكست، بختار الاسم اللي انا سميته حاليا اهو، وبعد كده ببدأ ادوس له نيكست وببدأ اختار السي واقول له فينش. بمجرد ما ادوس فينش بيبدأ يرجع لي السيستم زي ما كان على النقطة اللي انا عملت له ريستور بوينت عليها. وكده يبقى انا وفرت على نفسي ان انا كل شوية انزل ويندوز ومحتاج انزل تعريفات والبرامج. فهو النقطة اللي انا جهزته فيها ان هو يعمل فيها ريستور بوينت هيرجعني عند النقطة دي بالظبط وبالتحديد. فالموضوع ده مهم جدا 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 لحضراتكم. هنيجي بقى طبعا للنقطة الثامنة والمهمة جدا، بنيجي من هنا كده في خانة البحث ونكتب سيرفيس، فبنخلي اللغة انجليش عندنا ونكتب SER. اول ما بنبدأ نكتبها بتظهر معانا اهي سيرفيسز، فباجي اكبرها من هنا واجي اقفل الحاجات اللي هقول لحضرتك عليها دي لازم تقفلها بشكل تام، لان الحاجات دي عايز اقول لك هتفرق معاك جامد قوي في الجهاز. وبعد ما تقفلها اعمل ريستارت للجهاز وافتح الجهاز وجرب، هتلاقي الاداء اختلف مع حضرتك بنسبة او بدرجة 180%. اول حاجة عايزين نقفلها فاكس، فهنقف هنا كده في اي واحدة من دول ونيجي اللغة تكون انجلش في الكيبورد وادوس اف، هيبدأ يجيب لي الحاجات اللي بحرف الاف اهي. فعندي فاكس اهي، لو بصيت عليها بدوس عليها دبل كليك بيبدأ يظهر لي قائمة زي كده.
فباجي هنا عند ستارت اب، لو هنا دي راننج كده مش ستوبد، ببدا ادوس ستوب هنا بحيث ان هو يعمل لي ايقاف ليها الاول، وبنزل على هي دي من مانوال او اوتوماتيك، بنزل على ديسيبل، وبعد كده بدوس ابلاي. كده اول حاجه قفلتها. الحاجه الثانيه مباشره داونلود مابس مانجر، فببدا اكتب دي وادور على كلمه داونلود مابس، فهننزل كده تحت اهي قدامنا اهي، بمجرد ما بلاقيها بضغط عليها برضو دبل كليك. هتلاحظوا ان انا قافل الحاجات دي عندي اساسا اهي. طبعا لو هي اوتوماتيك قدام حضرتك زي كده اهي، ببدا ادوس هنا الاول ستوب لو هي راننج، وبعد كده ببدا اخليها ديسيبل وابدا ادوس ابلاي. كده انا قفلتها. طيب دي فايدتها ايه؟ دي بتحمل خرائط للجهاز وبتستهلك من موارد الجهاز، والخرائط دي اساسا حضرتك مش بتحتاجها في اي حاجه. ايه تاني بعد كده؟ الاكس بوكس. اولا احنا على الويندوز مفيش لعب اكس بوكس، فالاكس بوكس عامل زي الحاجه اللي هي بتعمل لي عرقله او بتعمل لي ضغط على النظام وانا مش بستفيد منها في اي حاجه. فهاجي برضو واللغه انجليش عندي بدوس على حرف الاكس في الكيبورد، فبيجيب لي اخر 4 اكس بوكس او اخر 4 اختيارات في القائمه بتاعه الخدمات هنا. فببدا على اول واحده اكس بوكس، واجي من هنا اتفقنا ان انا بختار اخر واحده واقول له ابلاي اوكي. اللي بعدها نفس الموضوع، دبل كليك واختار ابلاي. طبعا انا عندي لو انت لاحظت لو فتحتهم قدامك هتلاقيهم ديسيبلد، انا عامل ليهم ديسيبلد ده اساسا، وده طبعا زي ما قلت لحضراتكم بيفرق معايا في النظام جدا. اخر واحده طبعا برضو في الاكس بوكس ببدا اعمل لها ديسيبل، وبكده يبقى انا قفلت الخدمات اللي هنا اللي ممكن تعمل لي مشكله وضغط على الجهاز بدون ما اكون محتاج اعمل اي حاجه في الحاجات دي، او بدون ما اكون محتاجها. يعني الحاجات دي كلها انا مش بحتاجها اساسا، فيا دوب بتعمل لي ضغط على الجهاز وهي ملهاش اي لازمه معايا. وفي نهايه الفيديو ارجو ان تكونوا قد استفدتم من حلقه اليوم. انتظروني في حلقات اخرى حصريه، ولا تنسوا الاشتراك في القناه وعمل اعجاب للفيديو ليصلكم مني كل جديد. اترككم في رعايه الله وامنه. كنت معكم على مدار الحلقه محمد مبروك، شكرا جزيلا لحضراتكم.